أنا سيرة مش ولا بد، تاريخ غلط وصواب، راجل حزين وتساب أكتر ما ساب بكتير، فقد الأمل بالألم والآكي بل ضمير. فإن كنت هترديه عداك عيب واتنين، وإن كنت هتطوعيه تاخدي الثواب ثوابين، وإن كنت هتضميه وتكوني أم وأب هيكون عشانك سكن وحاجات كتير تتحب. راجل في وقت الضيق وصديق ما بعده صديق، وطريق إذا مشيتيه هتلاقي فيه نفسك. الشعر ما بيديش إلا اللي حب وداب، وأنا طفل ما بيديش إلا حضنك في غياب. أقصد تجاهك باب ولكن مش أفلام، عايزك ومش عاوز غير ضحكتين لله. جايلي بقول يا حياة وبقول تكون الجاي، نظرة عينيكي نجاة ودليل بإن أنا حي، والأعمى سر عماء إهمال وجود الضيق. فإزاي عيني تضل إذا حان وبان ضيق؟ بسأل على نفسي فبقولك إزايك، كان نعمة من ربنا زيك يفوت من هنا. ياللي انت مش زينا، ازاي لقيت زيك وازاي بحبك. بدون اسباب لقيتني بمشيلك، ولقيتني بحكيلك كل اللي ما حكيتوش، ولقيتني بقى منلك، ولقيتني بقى منك او حد من ناسك. وانا يعني مش ناسك في الحب ولا قديس، انا صوفي مش ماسك الا في هدوم ابليس. فانا يعني مش ولا بد، وتاريخي مش هو، لكني والله كما طفل من جوه بيبان شديد كالحجر ويبان في طبعه عنيف، وفي لحظه يقلب مطر وتلاقي روحه رصيف. عيل في اصله نضيف، محتاج شويه شغل وهمتك وياه، او صلحيه وخديه على قد ما تساعديه وتحطي أملك فيه، على قد ما تلاقيه بينقي أخطاؤه. في حد جاي لك هنا واقف بأوراقه، في إيديه كتاب ربنا وفي قلبه أجزاؤه، بيحلفك بالأمل وبفرصة ما أخدهاش، تنسيله ذنب عمل بجريمة ما عملهاش، وتكوني ستر وغطى وكفوف تضم بود، تكوني أول بر أرسى عليه وما خفش. أنا عندي هنا كفين ولازلت ما بسألك، طوعيني من فضلك. أنا جاي فضلك وجاي أقولك طالب وجودي في بيتي يكون بيتك، جاي أقولك بإني لما حبيتي حبيتني فيكي، ولقيتني أب شاف بنته وبيتي كف وعينيه وصحابه وسفنته. فأنا يعني مش هكذب ولا هحكي أي خيال، بكرة هنتجوز وهيبقى بينا عياله، ويجوز هيتغير شكلك وتفاصيلك، وأنا برضو هتغير، أبان كده قصير وتخين بنضارة، وهلاقي نفسي بطلع همي في سجارة وبلعن الأيام وقول ما كنت جميل، ويجوز تعاقبيني وتشيليني غسيل، ومفيش معايا ضمان عيالنا يبقوا جمال لو يعني جبنا عيال، ومفيش معايا جبال من وهمة بيعهولك، لكن في قلبي كلام بحتاج أقولهولك. أنا جاي بحلفلك إن أنت مالية العين، وإني مشيت جتلك معرفش رايح فين، وإني بحبك وناوي أبقى بطل الفيلم. أرجوكي لا تزعلي من شخص شافك طب، وقوليلي هل تقبلي ابنك يكون لك أب؟